نوصل أهلا، لأن رمضان يجمعنا، لأن رمضان يجمعنا. السلام عليكم شباب، كيفكم؟ ان شاء الله بخير. جبكم مقطع جديد. Yo اليوم جبنا لكم فيديو على ال server كما العادة ديزرت كرافت. اليوم معايا برنس عبدو. Hi. السلام عليكم. Okay برنس، دروك عندنا في ال server اضافة edit، والفيديو اللي قبل سويت فيديو عن البيت حقي، وذا الفيديو على ال spawn، شرح كيفية تشتري من spawn، تبيع اشياء كذا، يعني امور يعني وكذا. هو عبد جاي، شوف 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 عبد. لا، داك spawn قديم، دوك انا نخدم spawn جديد. Okay شوف عبد، ما شافنيش ما شافنيش، شوف شوف، ما شافنيش ما شافنيش ما شافنيش ما شافنيش ما شافنيش. اعمل نفسك ميت، اعمل نفسك ميت. شافني عبد. Okay عبد شافني. Okay ريح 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 ريح. Okay كما راكم سمعتوا راه يخدم في spawn جديد و spawn قديم. Okay اللي لحق على spawn قديم. Okay كاين هو ال shop الاول هاهم اللي هي راه تشري منها diamond صوالح وتبيع ال cobblestone، وهذا تاع ال VIP وهذا تاع ال YouTuber. Okay من العادة دروك 5 تاع الصباح. حيكون spawn جديد ال YouTuber، spawn حيكون shop ال YouTuber وال VIP وال mod، حيكون قاع عندهم shop واحد يعني. مش shop واحد، كل واحد عنده shop خاص. خلاص تاع. كلها. اكيد ثم معك تبون. عندك ذروك. ايه. حركات يعني. اعطيني cobblestone، اعطيني cobblestone عبدو نوري لهم. اصبر اصبر، دوك يجي cobblestone. Okay كيما العادة هاكا cobblestone يعني 20 بلوكات تعطيك 3 دولار، وهنا ال gravel 30 دولار، 30 بلوكات تعطيك 3 دولار، وال dirt 30 بلوكات تعطيك. انا فين طاري تاعك؟ هاي User خلاص. joined your channel. ها كيما هكا تبيع، هنايا هاي 3 دولار has been added to your account. ها يعني الدرهم نضافوا لك. خلاص اكو تبيع. ايوه بعد ما كي تكمل. تسحقش، شحال نبدلها النظام. تيس. حنرجع نظام الشراء بدراهم، حندير حاجة في ال server شغل دراهم. كيما انت عندك دراهم دوك تروح تشري بهم عند الحانوت، في ال server تاني كاين دراهم تشري بهم. هاي ها كيما عندي slash money، هاي يخرج لك ال money تاعك اللي عندك تاعي. ها عندي ال money هناك، ومن بعد تروح اي حاجة تبغي تشريها تشريها عادي. تبغي تشري على تطوير ما تضغطش على sell، تضغط على buy هكا وراك شريتها، يعني عندك على تطوير. زين تبغي تشري ender chest اضغط عليه وشريها، هوني شريتها هنا كيما هاك. وكاين ثاني shopping واحد اخر بال iron، ها هو هنا. Okay تاع ال iron شويه سهل بدين. وكاين ثاني هنايا تبغي تبيع diamond، هايا sell واحدة diamond 80 دولار، وهنا واحدة emerald 100 دولار. هاكا وين تبغي تشري، كاين اللي بغيت تشريها تشري واحدة، أنا شريت واحدة هنا. زين ثاني ورحت على ال iron، وهو ثاني كسمه تاع ال food، ها هو تاع ال food، ها هو تاع ال iron. اقول لكم ال iron تستحق ال food، تستحق ال food تجي تغيرها تشري ال food. ها شريت food، اصلا خاصني food، اكون شرينا food. Okay food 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 food، ها شريت food بزاف كاع. تشري food تقدر تشري صوالح منه. ها Okay ثاني تاع ال iron هكا اللي هي وين تاع ال iron من هي حقه. ها هنا يعني ال server منظم مطور تبارك الله. ها كاين 4، شحال؟ 1 2 3 4، 4 في تاع ال villager، كل واحد شي يبيع، يعني يبيع دجاج لحم هكا صوالح. 10 iron يعطيك 10 تاع اللحم، وهنايا 10 12 يعطيك 10 تاع ال fish، وهنايا 3 iron يعطيك كيك، 1 iron يعطيك cookie. Okay و 32 gold يعطيك golden apple، 64 stack تاع diamond يعطيك golden apple. طبعا كله مليح مطور. Okay ندير slash، دي slash حبس slash. Spawn. Okay spawn هذا هاو عبدو عبود. Okay هاو ال mod كاين اكس ابراهيم DZ وعبدو DZ حمودي الجينانو وداس قوي. Okay هذا الاوامر، هاهم الاوامر تاع ال server يساعدوك باش تلعب. Test last spawn، كيما درت test last spawn يحطك في ال spawn تاعك. وكنت تبغي تعين موقع ال home تاعك، تكتب اول شيء set home، ومن بعد تبعد شويه على الدار تاعك وتكتب /home، يعني رجعك لل home تاعك. وهذا set spawn يعني spawn تاعك. Okay ال TS تاع ال server تاع ماينكرافت 40، وال TS تاع TeamSpeak هاوينا اوتاكو enemy.net. Okay كلمة التالية ما علينا نقول لكم تنساوش ال like و subscribe channel. لحقنا ال1000، وكان معكم عبدو وبرنس ونتو. يلا. يلا. ياو.